وصلنا هذا الفاكس فضيلة الشيخ صالح. يقول الأخ: في جماعتنا البعض من الشباب ممن من الله عليهم بالهداية وقصروا ثيابهم، وقد كانوا قبل هذا الالتزام يتمتعون بأخلاق عالية وبشاشة وابتسامة في وجوه المسلمين ملتزمين أو غير ملتزمين. الآن يا شيخ صالح تغيرت حالهم، أصبحت وجوههم الحقيقة عابسة ومقطبي الجبين. كيف يجب أن يكون المسلم بعد التزامه؟ نعم، المسلم يكون طيب الأخلاق دائما وأبدا، مع الالتزام بالعبادة والالتزام بالإسلام يكون أيضا حسن الأخلاق، فإن الإسلام جاء بحسن الخلق. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: أقربكم مني منزلة يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. فيحسن المسلم خلقه، والإسلام لا يأتي إلا بخير، لا يأتي بالتعبيس والتغطيب إلا على من لا يقبل النصيحة من الكفار أو من المنافقين، فهذا لا شك. قال الله جل وعلا: جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم. أما في الدعوة إلى الله وأما مع المسلمين فالإنسان يحسن خلقه. نعم. أحسن الله إليك. سعيد من جدة، تفضل أخي سعيد. السلام عليكم. وعليكم السلام. نبغى الشيخ صالح الله يكرمك. تفضل يا أخي. الشيخ صالح السلام عليكم. وعليكم السلام. إني أحبك في الله يا شيخ. أحببك الذي أحببتنا فيه. يا شيخ أسألك عن كفارة اليمين، إطعام 10 مساكين. لو أعطيناهم أرز غير مطبوخ مع يعني إدام دجاج أو لحم، فهل هذا ينوب عن الكفارة ولا لازم يكون الأكل جاهز؟ هذا هو الكفارة، سواء دفعته حبا معه إدام أو ليس معه إدام، المهم تدفع المقدار 1.5 كيلو لكل مسكين. وإذا دفعت معه إداما فهذا أحسن، وإذا دفعته مطبوخا أو عشيتهم أو غديتهم فلا بأس بذلك. حفظك الله يا شيخ، لأن إطعامهم حقيقة لو أعطيتهم الرز أفود لهم، هذا في نظري وحبيت أتأكد منك. الله يحفظك. شكرا. كله جائز يا أخي. بارك الله فيك. فضيلة الشيخ، هذا يسأل عن الصلح بين الناس، ومن هو المؤهل للقيام بهذا العمل؟ هل هم القضاة أو الدعاة أو أي إنسان يصلح بينهم؟ كل مسلم يستطيع أن يصلح بين الناس فإنه يجب عليه ذلك. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. والله جل وعلا قال: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، إلى آخر الآية. والصلح كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: الصلح جائز بين المسلمين إلا صلحا أحل حراما أو حرم حلالا. والصلح خير كما قال الله جل وعلا: والصلح خير، وهو خير. فالذي يستطيع أن يصلح بين المتنازعين أو المتنازعين فإنه يؤدي واجبا عظيما. نعم. تفضل يا أخي سعيد من الطائف. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. السلام الشيخ عبد الكريم. الله يحييك. تفضل. ونمسي على الشيخ بالخير، الشيخ صالح، الله يجعل والديه في الجنة. آمين آمين. سؤال العمر، كثيرا ما ندعي ولا يستجاب لنا، وإذا استجيب كيف أعرف أن الدعاء يستجاب؟ طيب، واضح السؤال. شكرا. قال الله جل وعلا: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. فالله جل وعلا وعد بالاستجابة، فإما أن يعجل الإجابة وإما أن يؤخرها بما فيه صلاح العبد وما هو خير له، أو أنه يدفع عنه من السوء مثلها. ولكن قد يكون الدعاء لا يستجاب بأسباب من العبد، إما بأنه يأكل الحرام والعياذ بالله ويتغذى به ويلبسه، هذا لا يستجاب دعاؤه، وإما بأن يدعو بإثم أو بقطيعة رحم
فهذا أيضا لا يستجاب دعاؤه، فهناك موانع من قبول الدعاء. نعم. أحسن الله إليكم. فضيلة الشيخ صالح، هذا يطلب من فضيلتكم أن تحدثوا عن ابن حجر العسقلاني وعن أبرز كتبه ومؤلفاته. ابن حجر العسقلاني رحمه الله إمام جليل من أئمة الحديث، بل هو يلقب بأمير المؤمنين في الحديث، وأعظم كتاب له فيما أعلم فتح الباري شرح صحيح البخاري. هذا موسوعة علمية حديثية باهرة، جزاه الله عن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. نعم. أحسن الله إليكم. يقول الشيخ هذا السائل بالنسبة للعسل، يقول: هل هو شفاء؟ وهل يناسب البعض؟ وهل ورد فيه أحاديث أو آيات؟ نعم، الله جل وعلا قال في العسل فيه شفاء للناس، يخرج من بطونها، يعني النحل، يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس، ففيه شفاء كما أخبر الله سبحانه وتعالى. نعم.